Créativité وشدينا في بعضياتنا البعض، راه غادي نزيدوا الى بر الامان. غنسمحوا لي نوريكم هاد التصويره، الله يرحمكم الوالدين، لان خوتنا المغاربه، ما نكذبش عليكم، ملي وقع هادشي نهار الاثنين وحنا مبدلين بحال اللي علمنا سيدي ربي، ودابا ما بقى لا حلاوة العيش لا والو. حنا دابا بغينا المخزن يقتلنا عباد الله. الله يرحم الوالدين، خويا الحموشي، والله الا بديت كنحشم منك، لا انت ولا الخيام ولا هذوك. الله يرحمكم الوالدين، قرطاسه وحده وصاحبي، راه الناس العالم كيضحك عليكم، قلنا نمشيو بحالنا. الله يرحم لكم الوالدين، هذا راه ماشي منتيحه. الله يرحم الوالدين، قتلونا نمشيو بحالنا، ما كنطلبوا والو. والله توحشنا جدودنا والناس اللي قراونا. حنا خرجنا من l'armée اخوتي المغاربة والعسكر، خوتنا العسكر كيسمعوا، والله الا خرجنا من l'armée بحال الا تولدنا وامهاتنا. عرفتي، انا خارج راسي غنتلاقى مع السي دبور وغنتلاقى مع الرياضي وغنتلاقى مع كل الازرق وغنتلاقى مع الدراري ظريفين والناس اللي بخير والقلب مفتوح ونداويو الناس. ديك التجربة ديال l'armée نداوي بها عباد الله. انا طنجاوه جيت لمدينتي وسمعوا طنجه، الله يرحم اللي كنهضروا على المجتمع. جيت فتحت cabinet ديالي في السواني.